عارفين احنا طول الوقت بنجري ورا الصورة الحلوة اللي عايزين نشوف الناس فيها، نلبس كويس ونضحك ونتصور ونقول كلام مترتب، كلام منمق، ونبان في احسن صورة وان احنا كده تمام. بس الحقيقة من جوه احنا بايظين، مليانين تراب من كتر الركنة، من كتر ما احنا خلاص مبقاش فارق لنا الدواخل ايه. زي الدرج بالظبط متساب من سنين، كل ما تفتحه تلاقي في زوايا تراب وحاجات مركونة، حاجات ركناها قلنا هنحتاجها ومع الوقت نسيناها اصلا. جوه كل واحد فينا درج مليان حاجات اتثابت كده من غير حتى هتترتب. فينا وجع قديم، فينا غضب متخزن، فينا في حب ما اتقالش، في تقصير في الطاعات، في زعل، في حاجات كتيرة محدش يعرف عنها حاجة حتى احنا نفسنا. ساعات بنهرب منها ونقول ربنا يحلها، ربنا عالم بحالي وهيكرمني، ودي حقيقة. بس ربنا كمان قال لنا ان احنا نسعى وننظف حياتنا ونرتبها ونواجه نفسنا. المشكلة اننا اهتمينا قوي بالمظاهر، بالحاجات اللي بتخدع العين، بالحاجات اللي ممكن تنهار في ثانية، ونسينا الاساسات، نسينا دواخلنا، نسينا ان القلب هو اللي بيشيل كل ده. والروح محتاجة تتغذى اكتر من المظهر او الشكل. ان ساعات بقعد مع نفسي واسال، هو انا لو لوحدي ولو حد شافني من جوه هيقول ايه؟ هيشوف الكركبه اللي انا فيها، ولا هيلاقي سكينه وطمانينه وحياه مترتبه وعقل هادي والدنيا تمام؟ هيشوف حاجه انا راضيه عنها، ولا هيلاقي تراب، ولا هيلاقي الدنيا فيها ايه؟ زي بالظبط في مقوله قالت، لو امنتوا منك دلوقتي وبيقولوا كل واحد هيبعث على اللي مات عليه، انت هتبعث على ايه؟ هتبعث على معصية، ولا على طاعة، ولا على محاولة رضا ربنا، رضا الوالدين؟ هي الحياة كده بالظبط. دايما خليك فاكر، مش محتاجين نبان واو قدام الناس، احنا محتاجين نكون صادقين مع انفسنا، نلم الحاجات المتبعترة جوانا وننفض قلوبنا من الصدى والتراب اللي اتركم عليها. كأنك بتلمي هدوم متركبة في الدرج، ندي كل حاجة حقها ونسيب الباقي على ربنا، لأن ما على الإنسان إلا السعي، وربنا يرضينا ويرضى عننا ويغفر لنا كل اللي راح، ويعنا على ان احنا نصلح انفسنا في اللي جاي. انا بقول الكلام ده لنفسي قبل ما بقوله ليكم. لو شافتنا وشافت دواخلنا ومش خايفين من ربنا، ولا خايفين ان احنا نقابله واحنا كده، واحنا بايظين، احنا فيها هشاشة من جوه، مفيش يقين، مفيش ايمان، مفيش طمأنينة، مفيش راحة. خليكم فاكرين، لو اللي بره هيطرب شوية يمكن شويتين، بس خليكم عارفين ان انتوا تكونوا راضيين عن نفسكم قوي.